يو واش الدراري بنات نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير نتوما كتشوفوا هاد لا فيديوهات. اوكي قبل ما نبداو متنساوش ديروا معكم واحد لايك، تخليو كومونتير بوزيتيف، والناس الجداد مرحبا بكم في لاشين يوتيوب، تابوناو وفعلوا معكم الجرس الا باقي ما فعلتوش. اوكي ندوزو الكونسيبت تاع لا فيديو. الكونسيبت تاع لا فيديو الدراري عندنا دي فيديو تيك توك اللي كيخلعوا، دونك حنا غادي نشوفوا هاد الفيديو واش كيخلعوا ديال بصح، واش غير فيك او لا زعما شي حاجه اللي بصح. المهم نتوما غادي تقولوا لي نتوما في لي كومونتير، مثلا غادي نشوفوا تيك توك الاول غادي تقولوا لي في الشات واش الاولاني بصح او لا ماشي بصح. المهم الدراري ما نطولش عليكم، وما تنساوش دوزوا عندي كاملين الانستغرام بليز الدراري وبنات. راني الانستغرام هاو الانستغرام ديالي وهبي تيغي على الدراري، تما غادي نرجع عاوتاني الانستغرام، دونك هاد المده كامله اللي غبرت فيها غادي نعوضها ابتداء من القدام. نبداو بتيك توك الاولى الدراري، نتمنى ما يكونش كيخلع بزاف. ليتس جو. اوكي زي الكلاب ديالها جالسين. مي الدراري شوفوا معايا هاد الكلب هذا كيشوف اون فاز، دونك كاين بحال كاين شي لعيبه. وات is that? بحال كاين الدراري شي حاجه كتطل تما الدراري، نعاودوها. Get ready to go to bed, والله الا بزاف بحال شي لعيبه الدراري كتطل من تما، دونك الدراري كتبوا لي في الكومونتير واش هاد الفيديو الاول واش بصح ولا ماشي بصح، حيت شي لعيبه بحال. المهم انا اللي غتخليني نتيق هاد تيك توك شنو هي، ان الكلاب الرياكسيون ديالهم في شكل فهمتيني، كون كانوا الكلاب عارفينه باللي بنادم ما يتسوقوش غيمشيو يلعبوا معاه ولا شي لعيبه، مي شوفوا الكلب الدراري كيفاش داير كيشوف بحال الشكل مخلوع شويه. المهم دوزو الفيديو الثاني. S'ouvrir doucement. Elle a l'air clairement dérangée par ce petit mouvement inopiné. Elle se lève courageusement et marche vers son placard pour comprendre ce qui se passe. دراري والبنات تخيلوا معايا تكونوا مثلا كديروا ماكياج وشي تخربيق ولا كدير شي ستوري وشي لعيبه، البلاكار اللي مورا كيتحل. شنو غتكون الرياكسيون ديالكم؟ كتبوا لي في لي كومونتير. دوتا هو الساطوا. Mais ce n'est pas fini, car le moment où elle ouvre la porte, les lumières de la chambre s'éteignent et elle pousse un cri horrifique. Une ombre sombre se trace sur le plafond. Il faut dire qu'elle est très courageuse et que malgré ces phénomènes surnaturels, كيتشعل الطول في البلاكار الدراري بزاف الصاط بزاف. عندنا بيلي غولف واحد من مستعملين تيك توك، غادي نشوف شنو غادي يدير. a utilisé TikTok pour enregistrer une vidéo musicale où elle danse. ما يدير شي شطحه يلا Je ne اللي sais كيشطحوا pas في تيك pourquoi توك elle s'est mise كنتحداكم au-dessus ديروا du بحال. potager, المهم sûrement pour avoir un effet cinématique, mais je pense que c'est pas réussi. La chambre est mal illuminée, mais on peut clairement apercevoir quelques éléments, comme le couloir sombre au fond de l'écran. C'est dans ce couloir que quelque chose de terrifiant va se passer. كيشطح خونا عاجبو الحال. Vous pouvez le voir facilement. Pendant qu'elle danse, une ombre bizarre traverse le couloir. اوكي Sa دونك forme كاين et شي sa لعيبه taille غدوز من حدا الباب. suggèrent que ce dernier est humanoïde. Mais ce qui est étonnant, يلا c'est que تلقاونا cette وريونا créature الدراري. est complètement transparente, presque invisible. On dirait une sorte de mirage qui passe sans laisser de traces. Flippant. واو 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 بحال شي دري عنده شي 16 عام الظل ديالو داز. راه الدراري راه كاين شي حوايج وسط راه بزاف الصاد. عطاوني الدراري رايكم في لي كومونتير، كتبوا لي الفيديو الثالث واش بصح ولا ماشي بصح. ندوزو الفيديو الرابع. Fantôme et apparition. ما لاحظتوش ديما هاد الظل اللي كيكون ظل كحل كيدوز غير في كولوار، علاش ما كيدوش تحت الداري، علاش ما كيدوش حدا التلفازه، ديما غير الكولوار هو اللي كيطرا فيه داك الحدث. المهم شوف Apparemment adore se faufiler dedans. Quand soudain, derrière le garde-corps en bois, une figure flippante et bizarre passe pour faire coucou. On ne l'aperçoit que pendant quelques secondes avant qu'il disparaisse derrière le mur. اوكي دراري والله حتى بزاف. تخيل تكون بوحدك في الدار الساط وتكون كدير شي فيديو مثلا تيك توك، شي ستوري، اي فيديو، المهم اي نوع تاع فيديوهات، وموراك كدوز شي حاجه الساط. شنو غتكون الرياكسيون ديالك؟ كتبوا لي الدراري في لي كومونتير. هادشي راه ترو فليبون صاحبي، ترو فليبون. اوكي غادي نشوف واحد قال لك كان شاهز البيل ديالو كيدور في واحد البلاصه اللي كيحرسها، مي طراو شي حوايج اللي غراب. قبل ما يدخل لديك البلاصه كان دابا كان شاد السيكوريتي حدا الباب، كيسمع الخبيط لداخل، دونك بغى يعرف شنو كاين لداخل. Jean-Jean est convaincu que le son provient de personnes qui se seraient introduites dans le bâtiment. J'espère qu'il a raison. Oh, how the hell they keep opening these? Hello?
Hey, you need to come Wow. out. I'm not playing anymore. Plus tard la nuit, Jean-Jean upload une deuxième vidéo. Cette fois, دونك هاد خونا هذا لاح فيديو واحد il اخر. affirme avoir vu une personne qui se tenait près du mausolée qu'il aurait exploré dans la vidéo précédente. Jean-Jean est courageux, tellement courageux qu'il décide de rentrer encore une fois dans le bâtiment. واو وقيلا هادي مقبره الدراري مقبره تاع اليهود وقيلا. Même si la lumière du bâtiment s'éteint et دونك s'allume يشعل quand صاحبي il في se مقبره ترى rapproche. عرفتي شنو تخيل معايا انت اللي كتفرج دابا اولا انت اللي كتفرجي تكون مثلا كتحرس شي مقبره وبوحدك بعيد على الفيلاج بعيد على شحال من حاجه كتراو معاك شي حوايج بحال هكا راه حتى السطر غتبغي تسطى راه بزاف. Mais Jean-Jean s'en fout parce que Jean-Jean est un beau gosse. Et Beau si gosse. tu veux être un beau gosse comme Jean-Jean, اسمع mets un like. دير sur لايك la حتى باش vidéo تكون et بوغوس comment بحال هذا je اللي suis un beau اللي gosse. كيحضر المقبره. Je te réponds très flippante. Un rire sort de là Ok. en français. I'm اوكي. really not sure what's going on here. Nope. اوه Jean-Jean finit immédiatement après avoir entendu ce bruit. Mais si vous pensez que Jean-Jean en a eu assez, ما يمكنش. دابا كيما كتعرفوا باللي الناس اللي برا يعني عندهم مقبرات بحال كيكونوا حيوطه كيتخشوا فيهم بحال المجر. هو اش كيسمع كل مجر كيسمع منه مثلا شي صوت الدراري عرفتي راه الدراري راه هادشي راه بزاف. المهم عطوني رايكم في لي كومونتير الدراري. المهم هادشي اللي كان بلا تكون عجبتكم لا فيديو ولو غير شويه الدراري. المهم نتلاقاو في الفيديو الجاي. كان معكم علاء. فولو في الانستغرام في لا ديسكريبسيون في اول كومونتير. تهلاو.